أول علامة من علامات الساحر، وده يعني قليل بيعمل الشغلة دي، أول ما تجيه بيذكرك باسمك، بيسميك مرحب يا فلان، زي ما عندنا في بحري، في منطقة من مناطق بحري اللي هي منطقة مدوم، هناك في ساحر وساحرة، امرأة تدعي أنها تتكلم مع الله مباشرة، واحدة. اثنين، ساحر برضو يدعي أنه يتكلم مع الله مباشرة، والناس تعتقد أن هؤلاء صالحون، والناس تزورهم من مكانات بعيدة. ديل الشيء اللي بيعملوه، أول ما تجوا من أي بلد سلم عليك وبيذكرك باسمك، مرحب يا فلان، الليلة اللي جابك لنا شنو؟ دي بادرك بيها، مرحب يا فلان، الليلة اللي جابك لنا شنو؟ وعارفين السبب اللي جابك لنا، انت جاي من البلد الفلانية وجاي من أجل الشيء الفلاني. دي ساحر، سواء كان رجل أو امرأة، أي زول مشيت له ما بعرفك ولا بتعرفه ذكر الكلام ده، تأكد أنه ساحر. اللي بيفتح الكتاب بقول لك، في كثير من الناس يترددوا بيقول للشيخ والله جيتك تفتح لي الكتاب. الرجل الذي يفتح الكتاب أو المرأة ده ساحر. السحر ده الأصل، وديل الفروع، في أصل الشجرة وفي الفروع بتاعين اللي بنذكرهم دول كلهم فروع للسحر. اللي بيفتح الكتاب والبرمل والبيقرأ الفنجال وقارئ الكف والمنجمون وبتاعين السبحة، بيقوم تقول له أيوة أنا جيتك الغرض الفلاني، بيقوم بيطبق لك السبحة كده ويقول لك شيل لك واحدة منها، بيشيلها بيعد العدد، تعال بيقوم بيطبق السبحة بيديك ليها. ده ساحر، ده ساحر، دول كلهم سحرة، ودول فروع للسحر الكبير وغيره من الأشياء. الناس بيمشوا من الأشياء اللي بيعرفوها الناس، بيمشوا لبعض الناس، واحد أول ما تجي من غير ما يسألك ولا تسأل ولا بتاع بيقول لك خد كراعك دي هنا في رملة، ويقول لك خد كراعك، ده أكد ده ساحر. اللي بيسألك من اسم أمك اتأكد أنه ساحر. دول كلهم سحرة أو فروع للسحر وغيرهم من الأشياء اللي الناس عارفينها، في جزء منها قد يكون نسيناه إن شاء الله، لكن دي علامات السحرة.